عايز تبقى زملكاوي جامد؟ عايزهم يقولوا عليك اجمد زملكاوي في الدنيا؟ اطلع قلل من اي انجاز للنادي الاهلي، حتى لو كان الانجاز ده هو ان النادي الاهلي هيواجه ريال مدريد في نصف نهائي كاس العالم للانديه. والله زي ما بقول لك كده، اطلع بقى قول عليها بطوله شرفيه، اطلع قول النادي الاهلي بيواجه فرق ضعيفه، لكن اوعاك تشوف النادي الاهلي ناجح زيه تبقى زيه. انت كده مش زملكاوي، انت كده متزملك. وقت لما تتكلم عن المشاكل اللي عندك انت كده متزملك، تطلع تشكك في انجازات النادي الاهلي وتطلع تقلل من انجازات النادي الاهلي، انت كده زملكاوي جامد. وهقول لك دلوقتي يا عزيزي المتابع على 3 امثله، 3 نماذج من نادي الزمالك محسوبين على نادي الزمالك. واحد فيهم كان رئيس اللجنه الاعلاميه، وواحد فيهم كان كابتن من كباتن نادي الزمالك، والثالث للاسف المفروض ان هو دلوقتي مسؤول عن التعاقدات في نادي الزمالك. صلى على النبي، ولو لسه بتشوفني لاول مره انزل اعمل اشتراك في القناه، لكن لو انت بتشوفني وعامل اشتراك فانزل اعمل لايك وصلي على النبي في كومنت، ويلا نبدا في حلقه جديده من حلقات الكوره مع صلاح. بص يا سيدي، هكلمك دلوقتي بمنتهى البساطه عن وجهه نظر بعض الزملكاويه اللي للاسف بتدمر نادي الزمالك، بتضيع نادي الزمالك. اقول لك على حاجه، عايز تفيد نادي الزمالك، عايز تكون اضافه لنادي الزمالك، شوف المشاكل اللي عندك فين وابدا اشتغل عليها واطلع قدم حلول ليها. لكن انك تطلع تقلل من المنافس وانجازات المنافس، انا ما استفدتش حاجه، بل بالعكس انت كده بتنيمني، انت كده بتخدرني لصالح المنافس، انت كده بتفيد المنافس. بالمناسبه ما بتفيدش نادي الزمالك خالص، وهقول لك دلوقتي على امثله، وهقول لك دلوقتي على نماذج ازاي هم محسوبين على نادي الزمالك. انا ما بشككش في حد، انا بس طالع اقول انه بلاش نطلع نشكك في النفوس، وبلاش نطلع نتكلم ونقول اصل ده قابض، اصل ده مع فلان، لمجرد بس انك بتطلع تنتقد اخطاء انت شايفها قدامك وللاسف الناس كلها شايفاها. يعني الحاجات اللي انا اتكلمت فيها والله الناس كلها شايفاها، بس الناس ما عندهاش جرأة او للاسف مصالحهم ممكن تحتم عليهم ان هم ما ينفعش يتكلموا او يقولوا كده. الاستاذ عمرو الدرديري عشان ما اطولش عليك قال لك ايه بقى بعد فوز الاهلي على نادي سياتل ساوندرز الامريكي؟ قال لك النادي الاهلي انتهى كاس العالم للمدارس وبدا كاس العالم للانديه. تمام؟ وقال لك بقى ان فريق اوكلاند سيتي فريق يعني دوري مدارس دبلوم صنايع، قال كده والله، قال لك دوري مدارس وكمان دبلوم صنايع اوكلاند سيتي. تمام؟ وقال لك خسر من الاهلي ب3 لانه فريق ضعيف. اما بقى سياتل ساوندرز الامريكي فالاستاذ عمرو الدرديري طلع يقول عليه فريق ضعيف وفي المركز ال11، فبلاش زيطه. حلو، فريق في المركز ال11 وفريق ضعيف وخسر 1. امال الزمالك لما خسر من الاهلي 3 تقول عليه ايه يا استاذ عمرو؟ ما انا بقول لك انت لما بتتكلم للاسف بتضر نادي الزمالك، انت طالع تقول على فريق بيشارك في كاس العالم للانديه ضعيف لانه في المركز ال11 وخسر 1 من النادي الاهلي. طب الفريق بقى اللي ما راحش كاس العالم، اللي بقى له 2 على التوالي بيودع البطوله، بطوله افريقيا اللي مؤهله لكاس العالم من دور المجموعات، بقى له 2 بيودع البطوله حصاله لدور المجموعات، تقول عليه ايه بقى الفريق ده اللي خسر 3 من النادي الاهلي من اسبوعين 2 بالظبط؟ تقول عليه ايه؟ لما الفريق اللي بيشارك في كاس العالم للانديه بتقول عليه ضعيف انه خسر 1، طب الفريق اللي خسر 3 في بطوله الدوري العام تقول عليه ايه؟ ما ترد عليا يا استاذ عمرو، عشان تعرف ان كلام الاستاذ عمرو هنا بيضر الزمالك اكتر ما بينفع الزمالك. بس انت عشان تبان زملكاوي جامد، عشان تكون حامي نادي الزمالك، لازم تطلع تقلل من منافسه النادي الاهلي او منافسين النادي الاهلي، وتطلع تقول احنا لو بعتنا الشرقيه للدخانه تكسب الفريق الامريكي. طب ما رحتش انت ليه؟ يعني سؤال والله، ما رحتش انت ليه؟ والزمالك ما راحش ليه يا استاذ عمرو الى كاس العالم للانديه؟ وده سؤال المفروض احنا نساله كزملكاويه، ليه نادي الزمالك ما بيشاركش في كاس العالم للانديه؟ انت بقى لو زملكاوي جامد تبدا تشوف النادي الاهلي بيعمل ايه، ازاي النادي الاهلي ناجح وللمره الثالثه على التوالي، والمره الثامنه في تاريخه بيشارك في كاس العالم للانديه. ما هو انت بقى لو زملكاوي جامد، وانت بقى لو زملكاوي بجد وعايز فعلا تنفع نادي الزمالك وتفيد نادي الزمالك، لازم تسال نفسك سؤال، هو ازاي النادي الاهلي اللي بيلعب معايا في الدوري اللي انا بلعب فيه رايح يشارك للمره الثامنه في تاريخه في كاس العالم للانديه والمره الثالثه على التوالي؟ فكره الوصول للنجاح قلنا عليها سهله جدا، لكن المحافظه على النجاح صعبه جدا، مش اي حد بيعملها. النادي الاهلي نجح انه يعملها، النادي الاهلي للمره الثالثه على التوالي بيشارك في كاس العالم للانديه. طلع علينا الاستاذ عمرو الدرديري برضه قال لك ايه؟ هو الاهلي بيشارك بصفته ايه؟ بصفته وصيف دوري ابطال افريقيا، على الاقل راح لعب النهائي، ما ودعش البطوله من دور المجموعات. يا جماعه بالله عليكم انتوا لما تتكلموا فكروا انتوا بتقولوا ايه، والكلام ده هيترد علينا بايه؟ الكلام ده هيترد علينا بايه؟ ما هو النادي الاهلي بيشارك بصفته وصيف دوري ابطال افريقيا، بس النادي الاهلي بطل افريقيا اخر نسختين، النادي الاهلي بطل افريقيا 10 مرات، ضعفي بالمناسبه انا 5، الزمالك 5 دوري ابطال افريقيا، النادي الاهلي 10 دوري ابطال افريقيا، انا كنت سابق النادي الاهلي، انا كنت 5 متسيد افريقيا، النادي الاهلي جابني وعداني وضاعف بطولاته ببطولاتي، يعني هو 10 وانا 5. طب بذمتك ده نجاح للاهلي ولا فشل للزمالك؟
ده سؤال بقى، ده سؤال الاستاذ عمرو الدرديري، ومش هطول في نقطه الاستاذ عمرو الدرديري، هكلمك على واحد دلوقتي كابتن من كباتن نادي الزمالك، الكابتن خالد الغندور، الاعلامي السابق بقناه نادي الزمالك. قال لك ايه بقى بعد فوز النادي الاهلي؟ ما تكلمش خالص على ضعف المنافس، ولا ما تكلمش خالص على ضعف بطوله كاس العالم للانديه، اتكلم في حاجه ثانيه خالص. ما هو كراجل اعلامي، راجل خبير. قال لك ايه بقى؟ قال لك هو مين اللي سجل الهدف؟ هو قفشه اللي جاب القضيه ولا اللاعب الامريكي؟ احنا مالنا؟ يعني احنا مالنا مين اللي جاب الجون؟ المهم ان النادي الاهلي في نصف نهائي كاس العالم للانديه لمواجهه ريال مدريد. انا مالي بقى مين اللي جاب الجون؟ انا دخلي ايه؟ انا هيفيدني بايه كلام حضرتك دلوقتي؟ هو الراي العام عايز قفشه ولا اللاعب الامريكي؟ انا هيخصني في ايه؟ يعني انا بجد والله كزملكاوي هيعود عليا بايه يا استاذ خالد او يا كابتن خالد يا غندور؟ كلام حضرتك مش هيعود عليا بحاجه. يا كابتن خالد احنا عملنا 3 صفقات في الميركاتو الشتوي، حتى الان مش عارفين مصيرهم ايه، هل هيتم قيدهم وهيشاركوا مع نادي الزمالك ولا خلاص بقى في اغسطس وعليه خير ان شاء الله يبقى يتم القيد لما نسوي المديونيه؟ اطلع اتكلم عن المشاكل اللي عندنا، اطلع افرض حلول علينا او اطلع قدم لنا حلول علشان نعدي من الازمه اللي احنا فيها. لكن تسيب كل ده وتسيب ازمات الزمالك وتسيب ان الزمالك في المركز الرابع وتسيب المشاكل اللي الزمالك بيتعرض لها وتطلع تتكلم عن النادي الاهلي ومين اللي جاب الجون؟ قفشه ولا اللاعب الامريكي؟ انا مالي بجد والله. انا عايز حضرتك تجاوبني دلوقتي، انا مالي يا كابتن خالد؟ هيخصني بايه مين اللي جاب الجون سواء لاعب الاهلي قفشه او لاعب السياتل ساوندرز الامريكي؟ المهم والمحصله والنهايه ان النادي الاهلي في نصف نهائي كاس العالم للانديه. بس ببساطه يا جماعه بلاش نطلع نقلل من اي انجاز للنادي الاهلي او لعيبه النادي الاهلي لمجرد ان احنا زملكاويه، ما نطلع نتعلم منهم هم ازاي ناجحين. يعني اطلع اتعلم منهم هم ازاي ناجحين، اطلع شوفهم عملوا ايه عشان ينجحوا ونعمل زيهم. لكن كل مره هنطلع نقلل من انجاز النادي الاهلي عشان بس نحاول ان احنا نطفي النار اللي جوانا. انا كزملكاوي نفسي العب في كاس العالم للانديه، ليه لا؟ والله العظيم نفسي ومنى عيني اشوف الزمالك بياخد افريقيا الاول. يعني بالمناسبه نفسي ومنى عيني اشوف الزمالك بيكسب افريقيا، وصل تاني للنهائي حتى لو هيخسر، بس المهم ان احنا نروح لابعد نقطه في المشوار، مش كل مره يا اما ما نوصلش يا اما من دور المجموعات يا اما ما اعرفش ايه يا اما نروح نلعب في الفدراليه ونطلع من دور ال 32 ولا ايه يا جماعه؟ ولا ايه؟ نطلع نتكلم في الحاجات دي؟ لا انت كده مش زملكاوي. لكن نطلع نقلل من انجاز النادي الاهلي، برافو عليك انت كده زملكاوي جامد، مش كده ولا ايه؟ تعالى بقى نروح لاخر واحد معانا عشان ما اطولش على حضرتك، بس صلي على النبي. صليت على النبي. الاستاذ امير مرتضى منصور. المفروض استاذ امير مرتضى منصور مدير التعاقدات ومدير الكره بنادي الزمالك قال ايه بقى؟ قال لك اعرف لاعب بيقبض $1.5 مليون برازيلي موجود في القاهره وفرقته بتشارك في كاس العالم للانديه في المغرب. قصده برونو سافيو وقصده النادي الاهلي. معروف، صح، ما جبتش التايه انا. استاذ امير الصفقات اللي عندنا وضعها يا استاذ امير، يا استاذ امير، واحنا ما عندناش مشاكل لدرجه ان احنا نطلع نتكلم عن برونو سافيو والاهلي؟ طب برونو سافيو جاب السوبر للاهلي، انت كنت كسبان دوري وكاس ما عرفتش تكسب السوبر بسبب برونو سافيو اللي حضرتك طالع تتكلم عليه. برونو سافيو اللي المفروض ان انا دلوقتي ما اشغلش بالي لا ببرونو سافيو ولا بالنادي الاهلي، اشغل بالي بالصفقات، ب3 صفقات اللي انا عملتهم ومش عارف اقيدهم، بالحاج وناصر منسي واللاعب شبانه. المفروض ان انا دلوقتي اعرف نظامهم ايه معانا، اللعيبه بتتمرن حلو برافو، هل تم قيدهم؟ هل استلمنا كارنيهات اللعيبه اللي نقدر من خلالها ان احنا نقيدهم في افريقيا وشاركوا معانا في افريقيا ويكونوا اضافه للفريق سواء في البطوله المحليه او البطولات المحليه او بطوله دوري ابطال افريقيا؟ هل المشاكل اللي عندنا خلصت لدرجه ان انا اطلع اتكلم عن برونو سافيو وال$1.5 مليون وان هو استبعد من القايمه وقاعد في مصر بيتابع البطوله من القاهره وفريقه في المغرب؟ انا مالي؟ النادي الاهلي بيلعب في كاس العالم وهيواجه ريال مدريد وانت طالع تتكلم عن برونو سافيو وموقوف واتباع. يعني مالي؟ انا مالي؟ هو للدرجه دي احنا عندنا فراغ؟ ده فراغ اللي حضرتك بتعمله ده يا كابتن خالد يا استاذ عمرو الدرديري ويا كابتن امير مرتضى منصور، ده فراغ والله العظيم، ده فراغ. هو هل احنا في الزمالك ما عندناش مشاكل؟ خلاص الدنيا 100 فل و10 لدرجه ان انا رايح اتكلم عن المنافس وانسى المشاكل اللي عندي؟ طب ما انا معلش انا اسف والله العظيم، اشوف خيبتي الاول، اشوف اعرف اقيد اللعيبه دي ولا لا، اشوف ال10 صفقات اللي جبتهم في الصيف وضعهم ايه معايا، اللعيبه دي فين الاضافه اللي اضافتها لنادي الزمالك؟ حضرتك بتتكلم عن برونو سافيو ب$1.5 مليون، تعالى قول لي سامسون ايكينولا ب $850,000 عمل ايه؟ ايه الاضافه اللي ضافها لنادي الزمالك؟ ايه اضافه سامسون ايكينولا؟ ايه اضافه ابراهيم نضاي دلوقتي، الشهيد ابراهيم نضاي اللي حتى الان ما لعبش مع الزمالك ماتش واحد يوحد ربنا؟ فين الاضافه بتاعت اللعيبه دي؟ زكريا الوردي سابنا ومشي،
حضرتك فضلت متاخر وفضلت عايز الصفقه تتم عن طريق سمسار صفقه قندوسي لغايه لما راح النادي الاهلي. لا عارفين نعمل صفقات ولا عارفين نختار صفقات صح ولا عارفين نقيد صفقات، وبعد كل ده سايبين كل المشاكل اللي عندنا وطالعين نتكلم عن النادي الاهلي. احنا مالنا ومال النادي الاهلي؟ يا اخي يا ريتني زي النادي الاهلي، اقسم بالله يا ريتني زي النادي الاهلي ونجاح النادي الاهلي. يا جماعه بالله عليكم بالله عليكم اعرفوا مشاكلنا فين وابداوا حلوا مشاكلنا. سيبوكوا بقى من الكلام الكتير، سيبوكوا بقى من انك تطلع تتكلم عن النادي الاهلي وعن كابتن سيد عبد الحفيظ وعن كابتن محمود الخطيب وعن اللعيبه. انسى يا عم، ركز في مشكلتك الحقيقيه، ركز في ناديك، ركز في المشاكل اللي عندك عشان تقدر ان انت توجد لها حلول وعشان تقدر تكون بجد بتفيد نادي الزمالك. مش الاسم ان احنا ماسكين مناصب في نادي الزمالك، مش الاسم ان احنا كابتن من كباتن نادي الزمالك، مش الاسم ان احنا كنا رئيس اللجنه الاعلاميه في نادي الزمالك. وفي النهايه فين الاضافه اللي اضفتوها لنادي الزمالك؟ انا كده خلصت كلامي وحبيت اعرض وجهه نظري بس ان السوشيال ميديا الزمالك الفتره الاخيره بدا يكون فيها مشاكل كتير جدا. بدانا نركز مع النادي الاهلي ونقلل من انجازات النادي الاهلي لمجرد بس ان احنا مش قادرين نواجه مشاكلنا. في ناس بتواجه بالمناسبه، في بيتجات وفي صفحات وفي قنوات وفي مقدمين محتوى بيواجهوا مشاكلهم وبيتكلموا، بس بيتقال عليهم ايه بقى؟ متزملكين. ما علينا. لو وصلت لنا في الفيديو ما تنساش تصلي على النبي، صليت على النبي دي اهم حاجه عندي والله. ولو لسه ما عملتش اشتراك ادعم اخوك باشتراك كده منك ولايك على الفيديو، وتاني وتالت ورابع صلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو تاني، والسلام عليكم.